أنا من الجزائر، معاك جابر من ولاية الجلفة. راني جيت هنا جبت ولد خالتي يعالج هنا في المصحة هنا تاع زغوان، مريض. جا ولد عمتي ثاني الجمعة اللي فاتت ثاني داوى على عنده حبة بروسة في بروستات، جهاز البولي نجح الحمد لله. وهذا راني جبته ثاني راه يامس عدى العملية لا بأس الحمد لله. راني جيت الرفيق تاعو لا بأس وصلح. قال نشكر تونس، المصحات تاع زغوان نشكرها بزاف بزاف، نشكر الخدمات تاعها الحمد لله. الجزائر هي وتونس خاوة كيف كيف، اللي هي ولا هنا. الاستقبال باهي، استقبال باهي، الخدامة باهيين، الأطباء نشكرهم ثاني، كثر خيرهم، وقفوا مع المريض وداووه. في المصحة تاع زغوان كلش باهي، الماكلة، المريض وين قايمين به، الأطباء، الخلايا، كل لاباس الحمد لله. برشا برشا ما نعرفها تونس، أنا نعرف تونس بزاف، أنا من 2006 نجي بها أنا. بصح المصلحة زغوان الله يبارك، المصلحة اللي فتحوها جديدة هذه لاباس مع المريض، تهلي في المريض بزاف بزاف.